هذا المبرد أثار ضجة معتبرة في الفترة الأخيرة خصوصا في القنوات الأجنبية بسبب القيمة الخيالية التي يقدمها مقابل السعر، وبكل ثقة أعتبره أفضل مبرد جربته على الإطلاق، يجمع ما بين الأداء والشكل الجمالي وسهولة التركيب. وليس هذا فحسب، تخيل أن سعره حاليا $20، لكن السعر هذا مش ثابت لأنها فترة تخفيضات فقط، لأن سعر MSRP حوالي $34. وأعرف ما تفكر فيه عزيزي المشاهد، هل خامات تصنيع جيدة؟ ماذا عن أداء المبرد؟ كيف يمكن أن أشتريه؟ وللجواب على هذه الأسئلة أحضرت واحد من هذه الوحوش الصغيرة. بالنسبة لي طلبت هذه النسخة الأركتيك فريزر 36 ARGB بلاك. وبالمناسبة تأتي السلسلة بعدة طرازات وألوان. أول شيء معانا في العلبة هو المبرد أو الهيتسينك، ورغم أن سعره رخيص لكن بمجرد لمسه تعرف أنه يأتي بجودة جيدة. في الأعلى لدينا لوحة معدنية أو من الألمنيوم تحديدا تحمل شعار أركتيك، تعطي شكل جميل جدا مصممة لكي يتناسق مع كافة الأذواق. أما الهيت بايب لدينا 4 أنابيب نحاسية بسمك 6 ملم، 2 في الأطراف مع 2 في المنتصف. وليس هذا فحسب، لدينا اتصال مباشر للأنابيب الحرارية بسطح المعالج. الأمر هذا ينقل الحرارة بشكل أفضل، لأن بعض المبردات تكون الأنابيب فيها غير متصلة بالمعالج مباشرة. أما قاعدة المبرد صغيرة نسبيا كما هو ظاهر. الأمر هذا صراحة غير جيد لأنه يحد من نقل الحرارة، لكن تغلب المصممون في أركتيك على هذه المعضلة بطريقة عبقرية، وهي تمديد سطح التلامس باستخدام الأنابيب الحرارية. الأمر هذا زود أو وسع قليلا من قاعدة التلامس مع المعالجات، وأعتقد أن معالجات انتل من فئة LGA 1700 ستستفيد أكثر من هذا الأمر بحكم شكلها المستطيل نسبيا. لكن يوجد عامل أهم من الأنابيب الحرارية في التبريد وهو الهيتسينك، وقد يبدو لك أن الهيتسينك عادي ولا يحمل أي جديد، لكن الأمر الجيد فيه والممتاز أنه يحتوي على 59 شفرة أو صفيحة بسمك 0.4 ملم. أعتقد أن هذا الأمر هو أهم سبب لقوة أداء هذا المبرد، لأنه كلما زاد عدد الصفائح في المبرد زادت قدرته على تشتيت الحرارة. فمثلا من أحد أسباب ضعف هذا المبرد في الأداء أنه يحتوي على حوالي 30 صفيحة فقط. الأمر هذا مش قاعدة ثابتة، لأنه توجد بعض المبردات بصفائح قليلة لكن سميكة في نفس الوقت. أما بقية المكونات الأخرى لدينا مروحتين من طراز B12 Addressable RGB بحجم 120 ملم مع سمك بحجم 25 ملم أو 2.5 سنتيمتر مع 5 شفرات كبيرة في المروحة. تأتي بسرعة ممتازة تمتد من 200 إلى غاية 2000 RPM مع تدفق هواء أو CFM يصل إلى غاية 48.8 عند أقصى ظرف. وبالمناسبة يقصد بالCFM حجم الهواء المتدفق من المروحة. وأيضا لدينا خاصية 0 dB أي 0 ضجيج، أمر جيد جدا واضح بالبند العريض في العلبة، لكن الأمر مش دقيق كثيرا لأنهم كاتبين أقل من 5% BWM. وباختصار شديد جدا يمكن تحقيق هذا الرقم فقط عندما تعمل المراوح ب5% من قدرتها. وأيضا لدينا مطاط في أطراف المروحة من الجهتين، وذلك للتقليل من الاهتزاز والضوضاء قدر المستطاع. أما الكابلات لدينا كابلين رئيسيين، أولا كابل BWM للتغذية مع وصلة فرعية للتمديد، ونفس الأمر ينطبق مع كابل RGB. ومن الأشياء الجيدة اللي لاحظتها أني وجدت غطاء لكابل RGB جهة البنات، وهذا يعني أن الشركة تحب وتحافظ على منتجاتها، لكن كنت متمني أنهم يكونوا في نفس الجهة أو نفس المكان، وذلك لسهولة أكثر في التنظيم. أما أجمل شيء هو طريقة تركيب المروحة في المبرد، لا تحتاج إلى أي أسلاك أو أقواس مزعجة، فقط ثبت البراغي في أطراف المروحة، ضغطة خفيفة ومبروك عليك، أصبحت المروحة جاهزة. صراحة طريقة ممتازة جدا لأنها بسيطة وعملية جدا في نفس الوقت. السر في ذلك يعود إلى هذا التجويف في المبرد. وهذه نظرة على بقية المكونات. أولا أسطوانات بلاستيكية رمادية تستخدم مع معالجات AMD، وتحديدا سوكت AM4 أو AM5، براكت أو أقواس معدنية سوداء لتثبيت برج المبرد، جرعة صغيرة من المعجون الحراري الأسطوري أركتيك MX6 بسعة 0.8 جرام، أي أنه سيكون كافي لاستخدامين أو استخدام. ومعلومة بسيطة، يعد MX6 واحد من أفضل المعجونات الحرارية على الإطلاق. كيس صغير يحتوي على براغي إضافية للمراوح مع مفك براغي صغير جدا، مش عملي لكن يعتبر وجوده أمر رائع بالنسبة لسعر المبرد. ستيكر لبراند أركتيك يمكن تركيبه في الكيس إذا كنت تحب هذا الاسم. وأخيرا وليس آخرا، براغي لتركيب الأقواس الحديدية أو البراكت. ومن الجيد أن كل شيء مرفق مع المبرد، يعني لن تحتاج إلى أي شيء في حالة AMD، كل شيء سيكون مرفق معك. أما بالنسبة لإنتل صراحة الموضوع مثير للاهتمام بشكل جيد. المبرد يدعم سوكت LGA 1700، وأيضا من الجيد أنه
أنه يدعم سوكت LGA 1851 المستقبلية، فقط تحتاج إلى هذه القطعة. انزع السوكت وركبها مباشرة في البورد. الجيد في هذه القطعة أنها توزع الضغط على سطح المعالج، مما يعطي نتائج أفضل بكثير، والأجمل أنها مجانية مع المبرد. صراحة أفضل بكثير من إضافة براكت متوافقة مع انتل، وأيضا تعطي أداء أفضل بكثير. أما بالنسبة للأداء صراحة النتائج كانت غريبة جدا وغير متوقعة على الإطلاق. ولكي أعطيكم فكرة أكثر، قارنت أداء المبرد بمبردات أخرى. أولا مبرد ستوك أو تحديدا مبرد سباير من AMD، وضعته في المقارنة لأن بعضكم يملك مبرد مثل هذا، يعني سيكون عندك فكرة جيدة عن الأداء في حال فكرت في التطوير مستقبلا. وملاحظة مهمة جدا، مبرد سباير مختلف عن مبرد ستيلث الأصغر نسبيا ويعتبر أقوى منه بشكل جيد. أما المبرد الآخر مبرد غالي نسبيا وسعره حوالي $90، النوكتوا NH-D12L، يعني $15 ضد $20 ضد $90. وأيضا التجارب كانت في ظرف قاسي نسبيا، يعني ميدان الحلبة كان في الصحراء الجزائرية، أقصى وأفضل مكان ممكن تختبر فيه أي مبرد على الإطلاق، بحيث أن درجة الحرارة في غرفة التصوير كانت حوالي 32 درجة مئوية. وأيضا ملاحظة مهمة، وحدت نوع المعجون الحراري في كل المبردات لإعطاء نتائج دقيقة. استخدمت ال H1 من نوكتوا، وذلك لأني أمتلك منه كميات جيدة. في وضع الخمول أو الأيدل حقق سباير 49 درجة مع معدل ضجيج أو نويز 33 dB. النوكتوا NH-D12L حقق 43 درجة مع نسبة ضجيج أو نويز حوالي 20 dB، وهذا بفضل المروحة الواحدة. وأخيرا بطل اليوم Arctic 36 قدم 44 درجة، يعني نفس أداء مبرد النوكتوا لسعره أغلى بكثير، وحتى مستويات الضجيج كانت ممتازة رغم أن المبرد يحتوي على مروحتين، بحيث كانت مستقرة عند 22 dB. أما في الألعاب أيضا النتائج كانت مثيرة للاهتمام، والبداية بمبرد سباير 74 درجة، نتيجة مقبولة لكن مش الأفضل صراحة. أما النوكتوا فكان مستقر عند 61 درجة، نتيجة جيدة ومقبولة، مع مستوى ضجيج أو نويز حوالي 33 dB. وأخيرا الأركتيك 36، والمفاجأة أنه حقق نفس النتيجة 61 درجة. فعلا أداء لا يصدق بالنسبة لسعر المبرد، صراحة لم أتوقع النتيجة أبدا. فعلا أداء يستحق تصفيق، خصوصا أن سعر المبرد حاليا $20، وحتى مستوى الضجيج كان ممتاز رغم أن المبرد يحتوي على مروحتين، بحيث كان حوالي 34 dB. سينابنش R23، وتحديدا عند استهلاك 90 واط أسباير وصل للحد الأقصى 95 درجة. أما النوكتوا حقق نتيجة جيدة 74 درجة، وتقريبا نفس النتيجة مع مبرد الأركتيك 75 درجة. فعلا أداء جبار ولا يصدق، وخصوصا أن سعر المبرد رخيص جدا. ولرفع الحماسة قليلا رفعت الاستهلاك إلى غاية 120 واط، وأكيد سيكون سباير خارج المعادلة. النوكتوا هذه المرة حقق 83 درجة، أما الأركتيك حقق 84 درجة، أي نفس النتيجة، وتقريبا الاختلاف في درجة أو درجتين لا يذكر أبدا، أي أنهم يقدموا نفس الأداء بالضبط. ومرة أخرى سعر هذا المبرد $90، بينما سعر هذا الوحش حاليا $20 فقط. فعلا شيء من وحي الخيال وأمر لا يصدق أبدا. ولكي أزيدك من الشعر بيت، في حال ما أضفت المعجون الحراري MX6 المرفق مع المبرد ستحصل على حوالي 3 درجات إضافية، أي أنه في هذه الحالة سيصبح أقوى من مبرد النوكتوا NH-D12L لسعره أكثر من هذا المبرد بحوالي 4 أضعاف. لكن يجب أن تعرف يا صديقي أن هذا المبرد مش مصمم لكي يكون مبرد خارق، لأن وظيفته الأساسية هي أن يكون مبرد بأداء جيد وفي نفس الوقت ارتفاع صغير لكي يتناسب مع الكيسات الصغيرة، لأن المبردات الكبيرة لا تتوافق مع كل الكيسات. حسنا، هل تنصح بهذا المبرد؟ نعم وبكل تأكيد وبدون أي تفكير. بهذا السعر الحالي الذي يقدر $20 بدون مبالغة، أعتبر أن هذا المبرد أفضل مبرد في التاريخ وأفضل قيمة ممكن تخيلها على الإطلاق. ولكي أعطيكم معلومة بسيطة، سعر مبرد أركتيك 34 دوا حوالي $30، ومعروف أنه يحقق أداء جبار، لكن رغم ذلك المبرد هذا أرخص وأقوى، لذلك قلت عنه مبرد أسطوري. الكلام هذا مش تطبيل أبدا، لكن رغم ذلك المبرد فيه شيء سلبي واحد، وهو أنه لا يدعم معالجات انتل القديمة، أي الأجيال ال11 والجيل العاشر، وأكيد الأجيال الأقدم. يدعم فقط معالجات LGA 1700 المتمثلة في هذه الأجيال. لكن الخبر الجيد أنه سيكون داعم لسوكت LGA 1851 المستقبلية. كل الكلام اللي ذكرته قبل قليل هو بناء عن سعر المبرد الحالي، يعني ممكن يرتفع سعره في أي لحظة. إذا أنت من شمال إفريقيا أو أي دولة في الوطن العربي تستطيع بسهولة شراء المبرد من موقعهم الرسمي. سأترك رابط الفيديو في صندوق الوصف. إذا عجبكم المقطع أعطونا لايك واشتراك. كان معكم صديقكم مفتاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.